مرحبا، كيف الأكلة؟ نوعا ما مملة. وكيف بالنسبة لك؟ أنا استمتعت بها، وبالنسبة للآخرين جدولي مزدحم جدا بمطبعات برمجي المفترح. في وقتي نائما لأني مشتاق للنوم. نفس الشيء. نفس الشيء. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. بما أن في نهاية السمستر اليوم نريد أن نشارك الدروس التي تعلمنا في subject AL 121 بمساعدة معلمنا سربادا. ولكن قبل كل شيء نريد أن أتعرف ذاتنا. أنا أحلام S. أماندر. Assalamualaikum, Ana Jailaiti Colorado. جهان لينغا. وأنا جهانا مكاو. وأنا مرايا فايبر بمبادئ. نحن من DSSW 1A. بالكامل نفهم الصعوبات التي يسببها نقص المعرفة بالعربية، خصوصا لزملائنا الذين لا يمتلكون أي background في Arabic مثل جيلاي ومرايا التي هما مسيحيات. يامن، إذا نحن لدينا معرفة قليلة نجد صعوبة، فثلاثة الذين لا يمتلكون أي معرفة بالإطلاق حتى الحروف العربية نتعلمها من أول سمستر. لكن بمساعدة بروفيسور بادا وبعزمنا على التعلم تعلمنا كثيرا، مثلا الطريقة الصحيحة للتعامل مع النساء والرجال عند التحدث. أتذكر ذلك يا أحلام. الكلام ما اسمك؟ إن سؤال رجل وما اسمك؟ إن سؤال امرأة قد كمان برول بلاي مع بعض الزملاء، وقد كان يجيب معنا، لكن لم يجيب أن نتمنى تمام الكلاس مع سربادا. كان ممتعا جدا، وبالخبال من التعلم استمعنا جدا. وأنتم ما الذي تريدون أن تشاركوا مما ما تعلمتم؟ Ana kami siya lam yakun min al-sahal alaya ta'alum al-tahadud bil Arabia, walakin fi hadha al-subject ta'alamtu al-ta'aruf ala al-huruf al-vowels wa asasiyat al-qir'ah wal al-kitaba. Bil idafa ila dalik ta'alamtu aidan al-qir'ah, walakin ataju fakat ila nuska min al-huruf li atamakan min al-qir'ah bisur'ah. Assalamualaikum ya ikhwa. أريد أيضا أن أشارك ما تعلمت في هذا الموضوع. فالدرس الذي تعلمت وأتذكره هو التعرف على حروف الجر. حروف الجر هي كلمة تضحك علاقة كلمة بكلمة أخرى، مثلا البروش في الغرفة أو الضوء على الطاولة. هدف يساعدني في إظهار العلاقات الملكية، تحديد الوقت والمكان، ربط الكلمات في جملة. حتى الآن هذا الدرس يوسع معرفتي بالعربية. مرحبا أصدقائي الأعزاء، أمل أن تكون جميعا بخير. أجد من السبي التكيف مع اللغة العربية كطالبة كاثوليكية
الرومانية، لكنني فضولية وأرجو في تعلم المزيدان هذا الموضوع. القراءة والكتابة باللغة العربية ثبت بالنسبة لي، ولكن أعتقد أن تعلم الأبجدية العربية سيساعدني على فهمها بشكل أفضل. بواسطة هذه التدريبات البسيطة نحصل على فهم للغة العربية ونصبح أكثر ثقة في استخدامها. رغم التحديات رأينا أهمية التعاون والإلهام الذي يجلبه الأستاذ المخلص.